الناس راهي تموت، الناس بالسلاح والاخرين عزل بدون سلاح. الى متى هذا؟ وحنا ولادنا درك صبرناهم عامين وحنا نقبضوا في ولادنا، نقبضوا درك ما نجموش نقبضوهم، ديارنا تتحرق، ولادنا يتقتلوا على واش قدموا للجزائر؟ واش قدموا بني مزاب للجزائر؟ مش مليح، وين راه؟ ما نجمش ندخل داري en tant qu'Algérien en Algérie. غردايا c'est l'épicentre de l'Algérie، c'est l'épicentre de l'Algérie. وين راهم المسؤولين؟ Et pourtant dernièrement شفت في الفيسبوك باللي y avait une délégation ministérielle اللي تما، حبينا نشوفوا les fruits هادو. كفى متاجرة بهذه القضية، إلى أين ذاهبون؟ قولوا لنا برك المسلسل هذا وين راح يخلص؟ وين يخلص هذا المسلسل برك؟ وين نعرفوا وين يخلص؟ كاين شي سلطة، كاين شي ناس راهم يحبوا تبقى دائما غردايا. ما قدموا وآثارهم وكل شيء.